انتم مشكلتكم ما تبوش تصدقوا انه ما فيش حاجة اسمها حب. يعني انا قاعد عايش single وحياتي سعيدة جدا، يعني فيش مشكلة. سعيدة جدا لدرجة ان عندي سيارة فاخرة، عندي طيارة، عندي حوش فيلا على البحر، عادي يعني مش لازم كل شيء حب. وتبي تحب، حب الدراهم، والله العظيم تحب الفلوس يحبوك، تحب البنات تفلس، ما عنديش حتى جنيه عليك معفن بروحك. أعطوني اسم شاب واحد ليبي يحب وحياته جميلة وسعيد ويرقد وهو مبتسم، ما تلقيش عنده حتى جنيه، جنيه حاجة معروفة خلاص يعني، ولت الموضوع واضح. يعني تحب تفلس، خليك تحب الدراهم والفلوس خير لك. نوض الصبح شم ذيك 50 جنيه ولا شم ذيك 20 جنيه واطلع شوف حياتك، خد طاسة قهوة وشوف سيارتك وعبي لها بنزين بدل الرصيد اللي تصرف فيه على الناس. والله العظيم لالاتي ما هم نافعينكم في حاجة. شو يديروا؟ شو يديروا؟ تتجوز يوم تبي تتجوز برا تجوز، لكن هذا ديك تقعد single، يعني عيش حياتك، عيش. ناقصك انت تمشي تشري بامبرز، تشري حليب. قال لك حسني بي الحليب يقول لي 35 جنيه، انت البنتور الشديد 45 جنيه، فوت الموضوع. شوفوا عندي صاحبي قاعد يلعب بلياردو، تزوج بيه، حب بنت، كسرت خاطره، خلاص طيب الموضوع، ده يلعب بلياردو عادي. حياته قاعد انه يربحني في البلياردو، يعني مقطعة فيها. علاش مقطعة؟ لاني ما نحبش، ما عنديش مواضيع حب. هو يحب يفكر، انا مش بفكر. يجي يلعب على الجولي تلقاه يلعب فيه غلط. علاش يلعب فيه غلط؟ انه قاعد يفكر في حبيبته اللي خاناته ولا مش عارف شنو دارت له. بس هي حكيت من الحب يا راجل، ما تفكرش. وكانك كانك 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 تبي تحب، قرفها قرفها في شيء تحبك هي، فلا هي تحبك، انت بتحبهاش، لا هي تحبك، شيء ما الكلام.